السلام عليكم خواتاتي، مع وصفات سماسم Cuisine. اليوم حندير لكم طبق بنين وهايل، هو ال roulé تاع البطاطا بالدجاج مرحي مفروم. نبداو على بركة الله. Les ingrédients: هنا درت في هذه المقله درت الملح، كركم، زنجبيل، فلفل الكحل كما ما نقول لكم. عندي هنايا دجاج مرحي شريت قيس 30 mille. عندي هنايا بصل زوج حبات طوال قطعتهم. هذا ال fromage râpé، مع هذا الفروماج نخليه مع الاخر مع المعدنوس. عندي هدايا زيتون effilé غليتو، والبطاطا قطعتها هكا شرائح هكذايا رقيقه، شوفوا هاهم يبانو صبعتيه الخيال. واش حبيت نقول لكم خواتاتي، دوك هذا الطبق هذا صدقوني غير ما شاء الله تقدروا ديروه même في رمضان. كيما المعدنوس والفرماج هدايا تارتينو، هذا كي يطيب لي الوسمها، يطيب لي الدجاج et tout، نديرو مع الاخر. نبداو على بركة الله، بسم الله. نبداو نديرو البصل والدجاج مع les épices والزيت كما ما نقول لكم، زوج مغارف كبار حتى ثلاثه، بسم الله. دوك نديرو فوق الفرن يطيب، ومن بعد كي يطيب نكمل لكم la suite ونوري لكم دوكا، parce que دوكا نخلي هاد الدجاج فوق الفرن يطيب. دوك نوري لكم البطاطا خاص ندخلها في ال four هذه. دوك نوري لكم la suite، استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. خواتاتي، بعد ما درت هذاك ال poulet haché درتو في ال four، درتو، سمحوا لي، درتو فوق الفرن يطيب. دوك نزيد هاد الزيتون، سمحوا لي ما درتوش نوريه لكم. هاد الزيتون دوك نزيدو تاني كي يطيب. واش حبيت نقول لكم، انا درت papier هكا cuisson، درت فوقو هاد الفرماج. دوك نحط هاد البطاطا، نحطها هكذايا، هاد الشرح قطعتها انا بالعاني رقيقه باش طيب لي تمتم ونربح الوقت. هكذايا هكذا هكذا خواتاتي، ندير وحده فوق اختها حتى نكمل كاع هذا السنيوه كامل وندخلها في ال four. استناوني خواتاتي، دوك نكمل نسقمها هكذا، نكمل كامل هادوما هاد البطاطا نسقمهم كامل هكذا ونوريكم كيفاه جات. هاوليك خواتاتي كاش درتو، هاوليك درتو tout autour كامل هكذايا شغل les écailles. شوفوا خواتاتي، ها هيك. دوكا خليت شوية فروماج باش نزيد كي نخرج هاد البطاطا نزيد ندير شوية من فوقها وندير هذاك ال poulet haché. دوك هذاك ال poulet haché يطيب، دوك هذه ندخلها في ال four وطيب لي ونوريكم la suite. استنوني، مازالهم des étapes. خواتاتي، هاوليك بعد ما الدجاج طاب لي، دوك ندير له الفروماج هاوليك، بسم الله، وندير له هاد المعدنوس هكذايا. واش حبيت نقول لكم بالنسبة للزيتون، انا غليته، نسيت ما قلت لكمش، الزيتون غليته باش نحيلو ديك الملوخيه، والبطاطا ما ملحتهاش، هذيك اللي قطعتها هكاك شرائح باش parce que علاش هاد الخليط هذا اللي هو قدامكم دوكا، parce que هاد الدجاج poulet haché، سمحوا لي، poulet haché فيه الملح وزيد ال fromage. Alors انا ما حبيتش نملح البطاطا باش ما تجينيش مالحة بزاف، سما نقصت الملح باش تجي الملوحيه تجي normale، تجي عاديه. وانتم كي ديروا عينكم يا ميزانكم. سمحوا لي، دوكا اخواتي راح نرجعوا فوق الفرنو باش يذوب لي هاد الفروماج، ومن بعد نوري لكم كيفاش راح نفرشوا فوق هذيك البطاطا. استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. خواتاتي، هاوليك بعد ما نحيتهم من ال four حطيتو فوق هاد الطرشونه هادية، درت له شوية fromage légèrement هكذايا. دوك نبدا ندير هذاك ال poulet haché فوقو ونبدا نلوي فيه شغل كيما roulé هكذا. خواتاتي، غير بالعقل، تقدروا تعوضوا هذا ال poulet haché، تقدروا ديروه بالبطاطا، ديروا شوية poulet haché وديروا بطاطا وديروا معاه واسمو هذا زيتون effilé. صدقوني غير جي ما شاء الله. سما كاين اللي يقدروا يديروه باللحم، تقدروا même ديروه باللحم، تقدروا تانيك même ديروه بالدجاج poulet haché، تقدروا même ديروه بالبطاطا. واللي زعما تديروا تقدروا même ديروا زعما تيك البطاطا تقدروا ديروها مع الوسمو. استناوني خواتاتي نكمل، دوك نفهمكم très très bien، parce que كاين بزاف les astuces. كاين اللي ما يقدروش، عندهم يعني الدخل تاعهم ضعيف، يسمى يشوفوا الحاجة ما يقدروش يديروها. Alors نعطيهم des astuces كيف يديروا مع الكاشير، البطاطا مع الكاشير، ويقطعوها شرائح، parce que suffit تغلي البطاطا ودوزنيها bien، ديرلها les épices، فلفل الكحل والملح هكا، وديرلها حبه بيض، ومن بعد تيك تخليها تبرد شوية وديري هاد البطاطا في ال four هكذايا، ومن بعد ديرلها شوية كاشير ودخليها في ال four غير تحمر. يعني نرولي فيه غير بالعقل هكذايا، هاوليك غير بالعقل parce que راهو طايب. علاش انا درتو هكا تواسع؟ استناو، هذا الفرماج راهو يلصق لي. غير بالعقل نبداو rouler فيه هكذا. بسم الله، هكذا، ونديرو هكا في ال four يطيب. صدقوني غير هذا غير هايل، تقدروا ديروه في شهر تاع رمضان غير ما شاء الله. دوكا خواتاتي استناوني، دوك نديرو في ال four. استنى ندردلو شوية فروماج من الفوق هكذايا pour la décoration. هذا الفروماج دوك يذوب ويعطي له شغل يحمر شويه، ومن بعد نتلاقاو في طبق التقديم خواتاتي. هكذا ونتلاقاو في طبق التقديم. هاوليك بعد ما قسمتو خواتاتي، جا ما شاء الله، جا روعه، جا خفيف وش نقول لكم، بنين. سيوه وديروا لي commentaire. هذا تقدروا ديروه في رمضان كمقبله. انا قطعته هكا خشين، نتوما قطعوا الحجم اللي تحبوه نتوما. جا ما شاء الله روعه. يعني كما قلت لكم في الفيديو السابق، تقدروا ديروه بالبطاطا. la prochaine fois خواتاتي نوعدكم باذن الله ندير لكم تاع واحد تاع البطاطا هكذايا باش تولي تعرفوا كيش ديروا، خاطر كاين اللي عندهم الدخل ضعيف ما يقدروش يديروا كيما حنا هكذايا. ان شاء الله ربي يقدرهم. واش حبيت نقول لكم تانيك، ماذا بكم تابونيوني chaîne YouTube، تفعلوا الجرس وديروا les j'aime وتبارطاجيو le maximum، وان شاء الله كي تسيوه تاكلوه بالصحة والهنا والسلام. وستناوني في وصفات واحدة اخرين. سلام.